هذا هو السبب الخفي لاختيار ألوان العديد من الأشياء التي نستعملها بشكل يومي. توجد ألوان محددة للعديد من الأشياء ومرتبطة ارتباطًا لا شعوري بها، فعندما نرى الألوان الأحمر والأصفر والأخضر مع بعضهم، فأول شيء يتبادر إلى أذهاننا هي إشارات المرور. ولكن هل تساءلت يومًا لماذا تم اختيار تلك الألوان لتلك المنتجات بالتحديد دون غيرها؟ هل هذا الاختيار تم بناءً على سبب ما، أم أنه كان مجرد تناسك للألوان؟ ما سنعرضه عليكم اليوم سيوضح أن اختيار كل لون كان لسبب مقنع، فقط أكمل المشاهدة لتكتشف سر اختيار تلك الألوان. ولكن قبل أن نبدأ بالفيديو، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. فلنبدأ. أولاً، صنابير إطفاء الحريق أو صنابير مياه الحريق. تتواجد صنابير إطفاء الحريق في بعض البلدان لتمكين رجال الإطفاء للاستفادة من إمدادات المياه السريعة للمساعدة في إطفاء الحرائق، وغالباً ما تلون تلك الصنابير بألوان مختلفة، ولكن الألوان الأكثر شعبية المستخدمة في طلائها هي الأحمر والبرتقالي والأخضر وكذلك الأزرق، فكل لون يدل على قدرة الصنبور على دفع عدد محدد من الجالونات في الدقيقة، وهذا بالطبع يعتمد على حجم الحريق. طائرات الخطوط الجوية. الطائرات التجارية هي الطائرات المخصصة لنقل الركاب والبضائع، وتكون مملوكة لشركات الطيران، وغالباً ما تطلى باللون الأبيض لتعكس ضوء الشمس، وذلك بهدف تقليل الأضرار الناجمة عن الشمس من رفع درجة الحرارة الداخلية للطائرة. كما أن طلاء الطائرات باللون الأبيض يساعد المحركات على استغراق وقت أقل لتهدأ وتبرد. الإطارات. ستندهش حين تعلم أن المطاط المستخدم لتصنيع الإطارات هو في الواقع لونه أبيض، ولكن تضطر شركات التصنيع لإضافة مادة الكربون ذات اللون الأسود لزيادة العمر الافتراضي للإطارات، فمادة الكربون تزيد من قوة ومتانة الإطارات، فهي مادة غير موصلة للحرارة، وكذلك تحمي الإطارات من الأشعة فوق البنفسجية. إشارات المرور. جميعنا نعرف ألوان إشارات المرور، حتى الأطفال في الروضة يتم تعليمهم ألوان إشارات المرور، ولكن هل تعتقد بأن ألوان إشارات المرور الثلاثة، الأحمر ويعني التوقف، والأخضر ويعني الانطلاق، والأصفر ويعني المضي بحذر، هل تم اختيارها عبثاً؟ في الواقع هناك سبب لاختيار هذه الألوان، فاللون الأحمر طوله الموجي طويل، مما يعني أنه يمكن رؤيته من مسافة أكبر، وهذا منطقي حتى يستطيع السائقين رؤيته من بعيد، ومن ثم القدرة على التهدئة ثم التوقف. أما اللون الأصفر فطوله الموجي أقصر من اللون الأحمر، ولكنه يظل أطول من اللون الأخضر، وهذا الاختلاف في الأطوال الموجية يجعله يظهر بشكل أوضح عندما تتغير الأضواء من الأخضر إلى الأصفر أو من الأصفر إلى الأحمر. عبور المشاة. وبذكر إشارات المرور، فهل لديك توقع لماذا يتم طلاء خطوط داكنة وفاتحة على سطح الطريق؟ فهذه الألوان المتناقضة بالأبيض والأسود تجعلها مرئية من بعيد، وهذا يعطي للسائقين وقتا كافيا لتقليل سرعتهم والسماح للأشخاص بالعبور عبر الطريق. الحافلات المدرسية. يختار البعض طلاء الحافلات المدرسية باللون الأصفر، وذلك لسلامة الأطفال، ولكن كيف؟ فالتباين بين اللون الأصفر والأسود في الحافلات المدرسية يسهل على الطلاب تمييزها من مكان بعيد، ونفس الأمر بالنسبة للسائقين الآخرين لكي يحترسوا من هذه الحافلة لأن بها أطفال. الأمر ينطبق على سيارات الأجرة، فبعض الدول تلزم سيارات الأجرة لديها بأن يتم طلاءها باللون الأصفر كلها أو جزء منها، وذلك أيضا بهدف التمييز، فمن السهل تمييز اللون الأصفر من مسافة كبيرة، وبالتالي يبرز بسهولة للأشخاص الآخرين الذين يبحثون عن سيارة أجرة. كرة القدم.
عندما تم صنع كرة القدم في البداية كانت مصنوعة من البلاستيك ولونها أبيض بالكامل، ولكن بعد فترة قررت شركة أديداس إضافة اللون الأسود لتلك الكرات، لأن حينها كانت شاشات التلفزيون تعرض باللون الأبيض والأسود، وعندما كانت تعرض مباراة كرة القدم على تلك الشاشات ولون الكرة كان أبيض لم يستطع أحد تمييزها. ورق تواليت. يرجع اللون الأبيض لأوراق التواليت في الحقيقة لأنه مضاف إليه المبيض، فأوراق التواليت مصنوعة في الأصل من أوراق شجر مخصوصة، ولون هذه الأشجار في الأصل هو البني، وتتم معالجة هذه الأوراق وإضافة المبيضات لها بهدف إزالة مادة لجعل وزنه أخف بكثير، فضلاً عن أن استعمال الألوان في صباغة أوراق المناديل قد يتسبب في حساسية الجلد لدى بعض الأشخاص الذين يعانون من مشاكل معينة، بحيث ربط الأطباء زيادة المخاطر الصحية بهذا الأمر، ولهذا فهو يعد خياراً آمناً. كما أن صباغة أوراق التواليت ستكلف الشركات المزيد من المال، وهذا يعني أن ورق التواليت الأبيض أكثر فعالية من حيث التكلفة. وأخيراً، أوراق التواليت الملونة لن تتحلل بسرعة. منصات وسائل التواصل الاجتماعي واللون الأزرق. تصمم كل شركة الشعار الخاص بها ليعبر عن هويتها وما تقدمه، ولكن بالرغم من هذا الاختلاف إلا أن منصات وسائل الاجتماعية تستخدم أغلبها اللون الأزرق، وذلك يرجع لأن اللون الأزرق مرتبط بالإدراك والعقل والتواصل مع بعضهم البعض، كما أن هذا اللون يعطي انطباعاً بالأمان والموثوقية. وبالطبع تريد شركات التواصل الاجتماعي أن يشعر الناس بالأمان أثناء التواصل مع الآخرين، لذلك قرروا اختيار اللون الأزرق. وأخيراً عزيزي المشاهد، هل تعلم أشياء أخرى اعتدنا على استخدام هذا ألوان محددة لسبب وجيه؟ لا تتردد في مشاركتها معنا في التعليقات. شكراً للمتابعة.